أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. والسماء والطارق والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل إنه لقول فصل. وما هو بالهزل إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل
وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا